يرجع بحكاياته وضحكاته لما القلب علينا الطل، ترجع البراءة والصدق اللي في لقة العين تبان وتهل، وترجع كلمة الإنسان سيف على رقبته، لا تتبدل لا بظروف ولا بخوف. زعما يرجع الصاحب صاحب وقت الضيق، عمره ما يكون غير رفيق، يواسي والجرح يداوي، يسمع ويفهم ويتفهم، ويصون الماء والملح مهما طال الدهر وطويل العمر. زعما ترجع لمة العيلة وبلاصة الكبير كي يبدا منور الطاولة ومضويها علينا، وفرجتنا في خطاب على الباب، باش ما نقولش نتفرجوا في كل لقطة كاينها أول لقطة، وباقي في نفس اللقطة نضحكوا عليها كل مرة. زعما ترجع البركة ويجي نهار وتتنحى الغمة ويصفى الطقس، ويصفى طقس أرواحنا الساعة، وتنور الشمس حياتنا. زعما يتشجع اللي يحب ويقول نحبك من غير حشمة. زعما يرجع لبعيد ويتلم شملنا ويوفى الفراق، وفي بلاصة البكية تترسم الضحكة وتتسمع. زعما يرجع لهجرنا من غير سبب وخلى غصة في القلب. وزعما ترجع السينما تتعبى بالعشاق على فيلم عبد الحليم، ويبدأ اللي يحب قلبه يدق ومخبي وردة ورا ظهره وشد الدنيا بكف. استنى، زعما يرجع الورد عربون حب ما يوفاش، تزينوا المحبة والعشرة والكلمة الطيبة والمودة. زعما ترجع الحاجات اللي دفنت فينا عندها سنين، خاطر تحسوا بطول الوقت بردنا وغرقنا في هموم الدنيا، وقلنا وقنعنا رواحنا انه البنا مش في التفاصيل اما في الجيب وكيفاش نعبيه. واحد من الناس نتمنى اللي يتعدى يرجع، يمكن ما عشتوش اما حسيته وحبيته في كل كلمة قالوها وحكاوها كبارنا، وكانت الدموع قريبة برشا لعينيهم. قالوا يا ريت اللي تعدى وفات يرجع ويبقى نفسه ونعدوك نكبشوا فيه مهما يصير. زعما اللي تعدى وفات يرجع، ممكن، علاش لا؟ اللي تعدى وفات زعما يرجع.